اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع تمرين جديد في داكشي اللي كيتعلق بلا بريسيزيون ديال لي سيستيم اسيرفي. مازال ندوزو دابا لينونسي ديال التمرين ديالنا. التمرين ديالنا بحال التمرين اللي فات، دونك كاين عا شونجمون في لا فونكسيون دو ترانسفير. المهم نقراو لينونسي. اون كونسيديري لو سيستيم دو فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل ouverte suivant, toujours en souligné sous deux les mots-clés de chaque énoncé d'un problème ou d'un exercice. Bon, on passe à la première question, la question de l'énoncé. Calculer en boucle fermée. On a en boucle le système ديالنا راه كاين boucle ouverte, donc allez calculer en boucle fermée l'erreur de position epsilon de p epsilon de v, l'erreur de vitesse du système plaçant dans un boucle. هذا راه très important. boucle à retour unitaire. دابا راه كتعرفوا الاهميه ديال هذه الكلمه اون بوكل à retour unitaire. الاخوان وقفوا التمرين ديروه كيف ما درنا في الفيديو السابق وحاولوا تجبدوا لينا l'erreur de position l'erreur de vitesse اون بوكل فيرمي. مزيان ندوزو للتصحيح. Donc, première chose, il faut d'abord déduire la fonction de transfert en boucle fermée. Alors, on note h de p qui est égal g de p sur 1 plus g de p. Je donne la relation car le système plaçant dans un boucle à retour unitaire. Donc, égal directement 10 sur p factoriel de p plus 1 au carré plus 10. Alors, c'est bien. Donc, maintenant, on passe à l'équation de l'erreur. L'équation de l'erreur de position. Donc, on sait que epsilon de p, donc, epsilon de p égale à combien? Égale limite de p vers 0, de h, de 1 moins h de p. C'est bien. Donc, égal ليميت ديال بي فير زيرو ديال واحد ناقص هاد الفالو 10 على بي فاكتوريال بي بلس 1 au carré بلس 10. سي بيان. دونك دابا غادي نغومبلاسي فيما لقينا بي غادي نغومبلاسيوها بصفر. دونك هاد التيرم كلشي مشى بي بما اننا صفر، دونك هاد التيرم كلشي مشى. دونك اشنو غيبقى لينا؟ بقى ليك واحد ناقص 10 سو 10 على 10 دونك إيكال واحد ناقص واحد كي إيكال زيرو. دونك في هاد لوكا إبسيلون دو بي ليرور دو بوزيسيون السيستيم ديالنا ما عندو حتى شي إيرور دو بوزيسيون. ليرور دو بوزيسيون إيكال زيرو. دابا غادي نشوفو ليرور دو فيتاس واش عندو ليرور دو فيتاس إل إكزيست أو با. دونك ليرور دو فيتاس إيرور vitesse. شوفوا واش عنده l'erreur de vitesse او لا. la même chose, la relation. donc epsilon de v égale à combien? égale limite de p vers 0 ديال h ديال واحد ناقص h de p sur p. donc هذه هي la relation ديالنا. la même chose غادي نديرو on place h de p par son expression. Après, on calcule. vers 0 ديال h ديال 1 sur p ناقص h de p sur p. donc égal à combien? donc limite de p vers 0 ديال 1 sur p ناقص h de p شنو هي 10 sur p factoriel p plus 1 تو كاري plus 10. دونك هادي غادي نضربوها في بي. دونك شوف شنو غادي تولي لنا. دونك 10 دونك بي نضرب في بي تعطينا بي او كاري فاكتوريال ديال بي بلس 1 تو او كاري بلس بي نضرب في 10. دونك 10 بي. دونك هذه هي ليكسبريسيون. الوغ شنو غادي نديرو من بعد؟ غادي نشوفو الا عوضنا بيك ما غاديش يكون عندنا شي لانفيني ولا شي حاجه مخربخه ولا لا. دونك غادي تولي عندنا هنايا شوفوا الا عوضتي بيك ما غاديش يكون عندك شكل محدد غير محدد. شنو هو الشكل غير محدد؟ لانفيني موان لانفيني داكشي اللي عندنا في هاد لوكا. عندنا واحد الشكل محدد هو
بلس لانفيني موان لانفيني. هادي راه شكل غير محدد كما درنا في الباك. دونك غادي نعوضو، هنا تعطيك بلس لانفيني وهنا تعطيك موان لانفيني، حيت عندنا هنايا موان. دونك بلس لانفيني موان لانفيني ما كايناش. دونك اشنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو نبسطو. دونك نوحدو المقام هنايا. دونك ليميت ديال بي فيغ زيرو ديالاش نحاولو نوحدو المقام. دونك المقام الواحد اشنو غادي يكون هذا في هذا مضروب في هذا في هذا. دونك بي مضروب في بي على بويسونس 3 فاكتوريال ديال بي بلس 1 او كاري بلس 10 بي او كاري. دونك هذا هو المقام الواحد. دونك هذا غادي نضربو فيها ديال بي او كاري فاكتوريال ديال بي بلس 1 او كاري بلس 10 بي ناقص بي مضروب في 10 ناقص 10 بي. دونك اشنو كنلاحظو هنا؟ يمكن نسامبليفيو بليس 10 بي موان 10 بي. دونك هادي راه مشات مع هادي. دونك اشنو غادي نديرو؟ نمسحو هنا باش تبقى لينا اسباش فاش غادي نكملو الكالكول ديالنا. دونك هنا راه نقادو واش فيريفيتو هادشي واش فريمون داكشي اللي تخرج لكم ولا لا. دونك نمسحو هنايا. تري بيان. دونك عندنا ليميت ديال بي فيغ زيرو ديالاش ديال. دونك ملي سامبليفينا غتبقى لك بي او كاري فاكتوريال ديال بي بلس 1 او كاري سور هاد اكسبريسيون كلها في لا بويسونس 3 فاكتوريال ديال بي بلس 1 او كاري بلس 10 بي او كاري. دونك اشنو من بعد اشنو غادي نديرو؟ غادي نحاولو بما ان عندنا بي او كاري هنا بي لا بويسونس 3 بي او كاري. دونك غادي نحاولو نسامبليفيو بي او كاري. دونك غادي تولي عندنا ليميت ديال بي فيغ زيرو ديالاش ديال بي بلس 1 او كاري. هنا الا سامبليفينا بي او كاري تبقى لك بي فاكتوريال ديال بي بلس 1 او كاري. هنا راه مشات بلس 10. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ غادي نغومبلاسيو بي بزيرو. مزيان. دونك شحال غادي تبقى لنا هنا؟ شحال غادي يولي لنا الا عوضنا هنا بي بزيرو؟ دونك هادي مشات. دونك 0 بلس 1 ايكال 1 او كاري ايكال 1. دونك 1 على هنا هاد الترم كلشي مشى. دونك غتبقى لي هنا سي 10. دونك 1 على 10 ايكال 0.1 مضروب في 100، حيت اللي كيكون عندنا بالبورسونتاج مضروب في 100 شحال غتولي لنا؟ نكتبو الفاصله بجوج ديال الارقام ها واحد ها جوج. دونك ايكال 10%. دونك التمرين ديالنا شنو لقينا بلي ليرور بوزيسيون ايكال 0 و ليرور فيتيس ايكال 10%. دونك هكا سالينا التمرين ديالنا. ندوزو لواحد التمرين ان شاء الله اللي غادي نخدمو به بلا بريسيزيون، وباقي غادي ندوزو لا غابيديتي ان شاء الله. لا غابيديتي غادي نديرو مازال التمارين ديالهم يقدروا نلقاو فيهم شي حاجه ديال ليرور ديال لا بريسيزيون ان شاء الله. اخوان دابا غادي ندوزو للتمرين اخر اللي كتعلق بلا بريسيزيون. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش كيف العاده لايك للفيديوهات والتعليق. الا كان خليو لنا شي تعليق ديال الشكر، ولا الا كان شي خطا صحوا لينا. مازال الا عندكم شي ملاحظه خلوها لينا، ودائما لابوني الا مازال ما تابونيتوش في لاشين ديالنا. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.